كان عندي مريض في مقتبل العمر، وبعد ما خلصنا الكلام سألني عن أفضل نصيحة أقدر أنطيها إياها بصفتي دكتور في الأعصاب. فقلت له: عليك بالغسل بالماء البارد كل يوم لمدة دقيقة أو دقيقتين، وإذا ما قدرت على كل يوم تقدر تسويها مرتين أو 3 مرات بالأسبوع. أحبائي، أنا أقدر أنطيكم أقل شي 5 فوائد للغسل بالماء البارد يوميا. 1، راح ينزل عندنا ضغط الدم مقدار 30 درجة، يعني أنت تقدر تعالج ارتفاع ضغط الدم بدون أي تدخل خارجي بس بالغسل بالماء البارد. 2، راح تزيد عندنا المناعة وتقل عندنا الإصابات بالأمراض اللي تجينا من الفيروسات والبكتيريا. 3، راح يزيد عندنا امتصاص الفيتامينات والأملاح من الأمعاء وإدخالها إلى الخلايا. 4، هرمونات مفيدة جدا للجسم راح ترتفع، منها هرمون النمو اللي هو growth هرمون اللي يحافظ على نضارة البشرة وقوة العظام والعضلات، وأيضا هرمون الذكورة اللي هو هرمون التستوستيرون. 5، الكآبة، الاسترس، الضغط النفسي، هاي كلها راح تقل بسبب الغسل بالماء البارد، ما عدا راح تصير عندنا قوة في الجهاز الهضمي ونقص في الوزن. أحبائي، هذه المعلومات هي معلومات قديمة جديدة، لأن الله سبحانه وتعالى ذكرها في سورة صاد عندما قال لسيدنا أيوب الذي كان مريضا: اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. فكان المغتسل البارد هو من أحد أسباب شفاء سيدنا أيوب على نبينا وعليه أفضل الصلاة والسلام. وشكرا.